بسم الله الرحمن الرحيم. هذا الفيديو تيخص ترون كومان في لابارتي ديال ليكولوجي. الور سبق لينا شفنا فيما اللي كيهم الإحصاء عند النباتات، دابا غادي نشوفو الإحصاء عند الحيوانات. بون قالك exploitation des résultats de l'étude statistique des animaux et détermination des espèces animales caractéristiques du milieu. استثمار الدراسة الإحصائية للحيوانات وتحديد أنواع الحيوانات المميزة للوسط. ألور مشينا لواحد الوسط ودرنا واحد لي غولوفي، واحد دي ستاسيون 1 ستاسيون 2 ستاسيون 3 4 5 6 وشفنا جبرنا واحد لي زاسبيس ديال الحيوانات وبقينا تنحصيو في كل ستاسيون شحال جبرنا. باغ اكزومبل بالنسبه لي غاستيروبود سي اون اسبيس دو موليسك. هنا في لا ستاسيون 1 ما جبرناش 0، في لا ستاسيون 2 جبرنا 2، في لا ستاسيون 3 جبرنا 7، لا ستاسيون 4 0، لا ستاسيون 5 0، لا ستاسيون 6 5. درنا 5 ديال عفوا 6 ديال لي ستاسيون. La station 1 2 3 4 5 6. Station 1 ما جبرناش، station 2 جوج، station 3 7، station 4 0، station 5 0، station 6 5. كان درنا الإحصاءات بالنسبة لهاد الحيوانات كاع كلها، لو غوسونسمون بالنسبة لهاد الحيوانات كلها. هنا عندنا لي غاستيروبود، عندنا هنا لي زانيليد هو دود الأرض. لي زارتروبود عندهم كيكون عندهم لي بيي ارتيكولي. لي زارتروبود باغ اكزومبل لو كريكي سي ان ارتروبود، وكاين بليزيور اسبيس d'arthropodes. L'ostéréopode, c'est un type d'insecte. Le copédole, claptopelle, écoméphère, odonidés, hétéroptères, هذه عندها الأجنحة. les diptères, coléoptères. Les amphibiens هما donc les petites grenouilles و les poissons. هادو لي زانيمون اللي جبرنا، ولكن كاين ستاسيون اللي كنجبرو فيها، كاين ما ستاسيون اللي كنجبرو فيها واحد العدد. الور كنسجلوه. ملي ما كنجبروش حتى شي حاجه كنديرو 0، ملي كنجبرو ستاسيون كنجبرو فيها العدد كنسجلو الاعداد. الور درناهم جمعنا كلشي في هاد الطابلو، جينا لهنا ودرنا الطوطال ديال كل وحده، ومن بعد غادي نجمعو الطوطال ديال كلشي، وهادشي كلشي غادي ينفعنا. الور هنا شنو تيقول لك؟ لو نومبر دو ريليفي هذا كونتونون ليسبيس. لو نومبر دو ريليفي كونتونون ليسبيس يعني بحال بغيتي تقول هنا ناقص، هنا زائد، هنا زائد، هنا ناقص، هنا ناقص، هنا زائد، اللي سبق لينا درنا بالنسبه للنباتات. يعني بالنسبه ملي نبغيو نقلبوا على لا فريكونس ما تنشوفوش هاد الاعداد، كنشوفو غير الا كان العدد كنديرو زائد كنعتبروه زائد، وإلا كان صفر كنعتبروه ناقص وتنخدمو. الور هذاك هو لو نومبر دو ريليفي كونتونون ليسبيس. باغ اكزومبل هنا عندنا هنا كونتونون ليسبيس ها 1 ها 2 ها 3. جينا لهنا ودرنا 3. هنا بالنسبه للانيليد جبرناه هنا مرة وجبرناه هنا مرة، غنديرو جوج مرات، هكذا بالنسبة لهم كلهم. الور هذا لو نومبر
دو ريلوفي كونتونون لاسبيس غادي ينفعنا ملي غادي نبغيو نقلبو على لا فريكونس. هذا غادي ينفعنا ملي غادي نبغيو نقلبو على لا دومينونس غولاتيف. هنا غادي نديرو لا فريكونس وغادي نسجلوها هنا. كيفاش غادي نديرو لهاد لا فريكونس؟ غادي نقبطو بحال دابا لو نومبر دو ريلوفي كونتونون لاسبيس بحال باغ اكزومبل 3. هنا 3. وشحال عندنا من غولوفي؟ شحال عندنا من ستاسيون؟ هما 6. غادي نديرو 3 سور 6 فوا 100. نديروها هنا عاوتاني هنا 2 سور 6 فوا 100. هنا 10 سور 6 فوا 100. 6 لو نومبر دو ستاسيون كيبقى هو ما كيتغيرش. كيتغير غير لو نومبر داسبيس contenant le nombre de relevés contenant l'espèce. Par exemple, هنا 6 كنديرو 6 sur 6 fois 100 غتخرج لنا هي 100%. كاع ملي كتخرج لنا لو نومبر بحالو بحال لو نومبر دو ريلوفي دائما كيكونوا 100%، ولكن الا خرج لنا 3 راه 50%. وتنحسبوا بالنسبه لكلشي وكنزلوا هنايا لا فريكونس. هنا كنديرو لانديس دو فريكونس. لانديس دو فريكونس كنستغلوا فيه الطابلو اللي سبق لينا شفنا بالنسبه للنباتات بحالو لانديس دو فريكونس. هنا لانديس دو فريكونس، هنا لا دونسيتي هذه اللي جديده عندنا، لا دونسيتي ريلاتيف و غروند دي، بيتي دي و غروند دي. الوغ شنو هي البيتي دي وشنو هي هاد غروند دي؟ هاد نشوفوا بعد هاد بيتي دي. هاد بيتي دي هي لا دونسيتي ريلاتيف، سي لو نومبر d'individus d'une espèce d'une espèce sur le nombre total d'individus de toutes les espèces fois 100. فوالا. الوغ شنو غادي نديرو هنا؟ خلاص غادي نحسبو بحال دابا غادي نشوفو بهاد ليسبيس الاولى. هنا هاد الارقام قبيله بالنسبه للفريكونس اعتبرنا غير بحال زائد، دابا غادي نحسبوهم. غادي نجمعو هاد جوج على 7 هي 9 على 5 هي 14. غادي نديرو 14 على لو نومبر توتال اللي هو 6045 وغادي نضربو في 100. غادي نديروها بالنسبه لهم كلهم. باغ اكزومبل غادي ناخذوا هذا، غادي نجمعوا هادي مع هادي مع هادي مع هذا، غادي نجمعوهم كلهم. ملي غادي نجمعوهم ها هي خرجت لينا هنا 1604. غادي نقسموها على هاد 6045 ونضربوه في 100. ها هما لو توتال هو عندنا هنايا. باغ اكزومبل هنا عندنا 131 بالنسبه لهذيك لاسبيس. غادي نقسموه على 6045 وغادي نخرجوا لا دونسيتي. الوغ غادي نجيو لهنا ونملؤوا في الطابلو لا دونسيتي بيتي دي اون بورسونتاج. غادي نجيو غروند دي ما فيهاش البورسونتاج، فيها بار متر كاري لان مساحه. بالنسبه للمساحه شنو كنديروا؟ كنشوفوا لو نومبر توتال d'individus d'une espèce، هما هادو اللي كنا حسبنا لو نومبر توتال d'individus d'une espèce، هادي او هادي او هادي. بون بحال باغ اكزومبل غادي ناخذو بالنسبه لهادي، غادي لو نومبر توتال ديال هاد لاسبيس هو 1604 على المساحه الاجماليه ديال الاحصاء. شنو هي هاد المساحه الاجماليه؟ باغ اكزومبل الا كانت كناخذو بحال دابا قد هاد اس ا قد هاد اس 2 قد هاد اس 3 في لا ستاسيون، كناخذو المساحه باغ اكزومبل 0.2 متر كاري. بالنسبه لكل جرد كنديرو 0.2 متر كاري هنا و 0.2 متر كاري هنا و 0.2 متر كاري. كنقبطوها 0.2 ونضربوها في هاد 6، نضربوها في هادو كلهم 6. غادي نجيو ونديروها هنايا surface totale de tous les relevés، surface totale de tous les relevés، يعني شاك غولوفي. المهم المساحه ديال لو غولوفي كتعطى لينا في التمرين وكنضربوها في العدد ديال لي ستاسيون وكتخرج لنا بالمتر كاري. غادي نديروها هنايا
وداكشي اللي خرج لينا كنقولوا لا grande D c'est le nombre total d'individus d'une espèce par rapport à la surface. Après avoir fait l'inventaire فونيستيك يعني ديال الحيوانات. ملي كنقولوا فونيستيك راه كتهم الحيوانات، وملي تنقولوا فلوريستيك كتهم النباتات. دون ستاسيون chaque espèce est affectée de coefficients et on calcule la densité grande et la densité petite. La densité grande قلنا هو le nombre total d'individus d'une espèce ديال chaque espèce، وغادي نقسمو على لا سيرفاس توتال اللي خطينا ديك المساحه ديال الجر، دونك غنضربوها في التوتال ديال العدد ديال الجرود وكنحطوها هنايا بارامتر كاري. هنا لا دونسيتي ريلاتيف لو كوفيسيون دابوندونس relative كنقولوا d'abondance relative ou dominance كنسميو dominance s'obtient selon l'équation suivante. C'est égal le nombre total d'individus d'une espèce petit r sur هو هذا اللي عندنا هنا هاد لا كولون pour chaque espèce sur le nombre total d'individus de l'espèce هو هذا اللي تيكون عندنا هذاك التوتال اللي كنجمعوهم كلهم fois 100. الوغ كان هذوك المعطيات كنديروهم جدول كنستغلوهم. الا كانت بوتي دي supérieure à 75% تنقولوا سي تري ابوندونت، موجوده يعني بزاف تري ابوندونت. الا كانت موجوده بين 50 قل من 75% واكثر من 50% تنقولوا ابوندونت. والا كانت بين 25 و 50% كنقولوا كومون. والا كانت محصوره بين قل من 25 واكثر من 5% كنقولوا غار. وإلا كانت قل من 5% كنقولوا تري غار. بون هادشي في ما يخص لا دونسيتي. اما لا فريكونس راه بحال الشكل اللي كنا جبرنا عند النباتات، كنديروا النومبر دو ريليفي où se trouve l'espèce sur le nombre total de relevés effectués fois 100. يعني بحال الشكل ديال النباتات، غير هنا في عوض الرقم حنا نعتبروه زائد وملي يكون خلاص صفر هو الناقص، وتنحسبوا شحال من مره جبرنا. بار اكزومبل هنا جبرنا مره واحده، مره ها واحد ها جوج ها ثلاثه، كنديروها على لو نومبر دو ستاسيون 3 على 6% وصافي. ديك الساعات كنصاوبوا ليستوغرام تاعنا وكنصاوبوا لا كورب دو فريكونس. ميرسي.